guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. so مثل ما شايفين انا لابسه وجاهزه. ليش؟ خليني ابدا بالدور. so اليوم الصبح فقت، كان عندي امتحان، رحت امتحنت ورجعت، زبطت اظافري، رجعت سويت شعراتي، ضبيت شنتايتي، وانا لابسه ورايحه على المطار. لانا وين رايحه؟ رايحه على الحفل الجوائز. كثير متحمسه. خليني احكي لكم details، بس افك شعراتي، بس بنفك شعراتي مع بعض لانه حابين نروح على المطار بكير، نقعد بال lounge وهيك. ميك اب اليوم حاببته كثير، حاسته matte، ما بعرف كيف، انه يعني انا بالعاده بعمل ميك اب بس ما بعمله matte، فحاسته هيك matte طالع حلو. مامي تعي فكي لي شعراتي. okay خلص ماما، لا تجي تفكي شعراتي، فكيتهم. okay so ما راح احط عليهم سبراي هالمره لانه بكره راح اعمل شعري وهيك، واليوم حممته، فما بحب حمم شعري يوم انه يومين ورا بعض.